بصراحة برشا les chroniqueurs اليوم مفسدين المشهد. شكون هم les chroniqueurs؟ تحب نسمي لك؟ سمي خويا هاي. تشكك في كفاءة الضوء؟ هي كفاءة كبيرة، علاش طردوه النجم الساحلي؟ ومش قلت لك بكري ال cercle هذاك، كيف الملعب التونسي مشى للنجم الساحلي رجعوا لك بال national. تو زيد شوية كمونه وكايري في حمام، تو يزوم مساعد في الثالث في l'équipe nationale، ومن بعد يردوا ثاني ومن بعد يردوا اول مع بعضهم. شكون كمون؟ امين كمون؟ في واحد منهم، برشا كمونات، كمونيه. يا كمون نايب يقبلوه في صفاقس كي يمشي للنادي الرياضي الصفاقسي؟ ايه، علاش لا؟ ما يمشيش يطور من روحه غاديك، هو يلموا بعضهم الكل، هو ودحمان وعلي معلول، يلموا بعضهم الكل ويعملوا stage باهي غاديك، يتعلموا، يجيبوا ناس اكفاء بالكمبيوتر وبالاحصائيات وكذا، ومن بعد والله يعجبوني les entraîneurs اللي لما يبداو بفرق صغيره، يطوروا من رواحهم، يتعلموا، فهمتني، ومن بعد يمشيوا بشوي بشوي. يلزموا يخدم groupe نتاعو، حب على الكلهم معناها موجودين. لا لا. يحب على انيس مثلا. ما حكيناش على انيس. اي ليه، عادي معناها راه. عادي، ما قالك حد تكلم ونعرفك وين تحب توصل مش ايه، معناها هو يكمل يجيب محمد بن حسانه، فهمني، تجي معناها كاملة، خاطر يلزم فما برشا قوانين، فهمني، قاعدة تتعمل. مش هذا موضوعنا. ليه، خاطر لحظه. خاطر راهي l'équipe nationale راهي مش نتاعهم هما راه. عادل عادل. نبداو وتكلم انت، قول كل شيء عندك. عادل، لا يا عادل لا. لو انا حبيت نلعب وانا في صفاقس، على خاطر ثم ملاعبيه من نادي صفاقسي وغيره عندهم برشا ما جاوش. لا لا، شوف شوف، هذا رميان الكلام، ملاعبيه من صفاقس ولا ملاعبيه من الترجي. رميان الكلام. يا احمد، يا احمد، يهديك. عايش والله العظيم. علاش ما يلعبوش؟ علاش ما يلعبوش؟ يا اخي صفاقس تستنى فيك ولا في غيرك باش تلعب فيها انت؟ علي معلول قاش عنده ملعب في équipe nationale؟ علي معلول قداش عنده ما لعبش في؟ وعلى ما قلت ثم خمسة من الترجي. ها. يا في نادر. خلينا شنو انت معناها ال quantité نتاع الملاعبين باش يهزوك البلاصة؟ هزها. عايش خويا، لا ما تقوليش هزها. لا لا. انت قلت نلعبوا في صفاقس. على خاطر فما ملاعبيه ما ايش بيه؟ لا. ايش بيه؟ غلط يا احمد. لا ماهوش غلط، رايح في هذه. غلط، مش صحيح. لحظة لحظة لحظه، خلينا نفضوا الموضوع. شوف انت يا احمد، قبيلة تحكي على الجهويات وتحكي على الجماهير وغيره. هذا الخطاب. تحب تهز l'équipe nationale. لحظة يا نادر، خلينا نفسر له شنو. ما تنرفزناش عايش، خلينا في مستوى راقي. انت شنو هبطنا مستوى؟ اي، هبط مستوى، هبط مستوى. لا غلط. كي تقول لي ترميها بتمهتيك. لا. لا، بتمهتيك قلتها. غلط. l'accent تاعك فيها تمهتيك. والله حق نلعب من صفاقس، خاطر عندهم لاعبين من صفاقس. لا غلط. ما نلعبوا سيدي في ال parc تاع l'Espérance، خاطر ثم خمسة في l'équipe nationale. انت غلط عايش خويا. انت غلط. احترم الجهات. تقعدوا كل واحد غلط يا احمد يا نادر. لا لا يا احمد، c'est bon، ما نزيدش نطلعوا التشنج هذا، راه ما نجموا نسمعوا به حتى شيء. مش هذاك المقصد. جملة انت الكلام اللي قلته بالضبط حرفيا، قلت الملاعبيه. نادر يجي، نادر يجي، يا نادر يغادر البلاتو. بعضهم هما كي l'entraîneur كي l'adjoint كي الاخر، ثلاثة صفاقسيه يودوا بعضهم. ايش تحبنا نعملوا؟ حتى الترجي ما عادش تاكل الخبز، كي كانت اقوى جمعية في تونس ما عادش تاكل الخبز قدام الصفاقسيه هاكا. اي، ما عادش، وين الحل؟ يطير l'entraîneur. ايش معناتها؟ خاطر يعرفوا انه ايمن دحمان اذا باش ياخذ الورقة الحمراء ما عادش باش يولي في l'équipe nationale، وباش ياخذ بلاصته بشير بن سعيد، واذا بشير بن سعيد شد البلاصة terminé ايمن دحمان وما يساعدهمش. كي تشوف انت الفيديو نتاع l'équipe nationale de Tunisie اللي دخلوا ال stage، شكون؟ محمود غربال النادي الرياضي الصفاقسي، سامي طرابلسي النادي الرياضي الصفاقسي، ايمن دحمان النادي الرياضي الصفاقسي، بن حسن النادي. شنو هو يا اخي؟ ولينا واحد نحن جهويات، الكل عندنا الحق في المنتخب راهو. شنو هي ولات يعني تتسمى على فئة معينة وعلى جهة معينة؟ اليوم حمدي متسمي على جهة معينه. bien sûr. من الفريق. كي تشوف انت الوجوه اللي دخلت المنتخب كلها شير صفاقس وساحل، مانيش ضد صفاقس وساحل، اما هذاك تونسي وذاك تونسي وذاك. المواعيد. لن يكون له راي اخر، لانه هذاك هو المستوى نتاعو وهذاك هو التكوين نتاعو، وكل اعلامي وكل محلل قال راهو يعني يستحق الحراسة وهو الحارس رقم واحد، يا اما تابع يا اما تابع يا اما لا يفقه علم كره القدم. ما عادش ينجم يزيد يتطور. ما عادش يزيد يا ودي، ça y est، احنا حكمت عليه، ça y est، انا ça y est. انا البارح نتفرج مع الناس، العباد مرضى بالعذاب الصامت، كي يتفرجوا في مرياح جريته يبدا كيفاش يجري، فهمني، جريته غلط، فهمني، ماشي باله ما نعرفش شكون هو بالحق، راهو نحكي sérieux، هو ماشي باله joueur كبير، ما نعرفش شكون قال له راك joueur كبير، وما نعرفش هو اصلا. عامل فيلم اللي هو joueur كبير. سامي طرابلسي يحب عليه، سامي طرابلسي يحب على حد يستدعاه لداره، قلتها ونعاود ما يجيبوش l'équipe nationale. وعلي معلول قال نحضروا ال Coupe d'Afrique، انتهى. معناتها علي معلول بالنسبة لي نحضروا Coupe d'Afrique، لا نحضروا كهو. كان يعيط لك سامي طرابلسي تتسمى واصل سي علي. ايمن دحمان هذاك ربي يشحب. الفرجاني ساسي قال قدر الله ما شاء فعل. قدم تحية للمدرب سامي طرابلسي المحلل اللي ولا يفهم يمين ويسار ويلعب على اليمين وعلى اليسار. والله ما حبيتش نقول عليه. انا عادل انا نقول مش انت، ولا يفهم اليمين واليسار. وحتى على البلانتي نتاع الاهلي قالوا حقه رجع للفار، ولا يفهم سي سامي. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. توقع من المدرب الحراس الحالي اللي هو ولد حومة الدحمان، وباش نعاود نقول راهو من قرقنا ولد حومة الدحمان ولا توا على جرد Coupe d'Afrique. الله لا جات ال Coupe d'Afrique، الله لا مشينا لها المغرب، وهنا قاعدين لهنا. الفايدة فما ملاعبيه وفما جورات اهم برشا من Coupe d'Afrique تبني بهم مستقبل. الله لا لعبناها ال Coupe d'Afrique كيفاش. الباجات نتاع ال club فيها des fans اربع مرات قد page نتاع الصفاقس. تو يمشي غدوه يهبطوا طرح الماكل فيه دحمان 9 buts. صابر اللي شادين الباجات هما زاد جمهور. لا وجمهور متعصب نفس الموضوع. يمشوا هذوك يهبطوا الاهداف اللي تماركات هذاك على الاقل ماكلهم ضد دي بروين، الاخر ماكلهم ضد اسمه صالح الشهري محمد القحطاني، والاخر هاك على الاقل. لا ما نمسوش، لا مسوش. دحمان ما عندوش حتى دخل. يا صابر يا صابر يا صابر، ما عنده حتى. خلينا نكمل على الكلمة نتاعك اللي قلت. سامي طرابلسي ناقص كان باش يجيب في الليستا اسكندر السويح وسفيان الفقي. ايش علينا، انا مانيش نجاوبهم، انا مش هنا باش نجاوبهم. قلت انا الكلام هذاك قلت. اي تتراجع عليه ولا لا؟ ما نتراجعش، هو تراجع مش les chroniqueurs اليوم، les chroniqueurs هذوما انت مغير منهم راك. كيفاش مغير؟ انت مغير منهم، انت يا ريت عندك الشخصية نتاع العباد هذوما، الشخصية نتاعهم bien sûr. هاني قلتها لك، هذوما نموذج، هذوما قدوة. bien sûr، bien sûr. سامحني، على الاقل يفرقوا. les chroniqueurs هذوما يصنعوا في التفاهة اليوم، ما يسالش ما يسالش، ما ينتجوا في حد شيء وكهو. باهي ارجع يا سامي للتغطيه. انا الترجي تو خايف عليه، تعرف علاش خايف عليه؟ علاش؟ تنجم تواجهها مشاكل. علاش؟ نجم ترجي توا ربما تصير لها قضية في الاحتكار كرة القدم التونسية. علاش؟ اي الترجي هربت بالناس الكل. والله البطولة عند الترجي، موضوع سكر. عاود لي، والله البطولة عند الترجي. انت تدافع عن المنظومه، انت تدافع عن المنظومه، انت تدافع المنظومه. يزي قالوا طاجين، طاجين. انت خاطر جريء عطاك زوج فرنك ولا تدافع عليه؟ انت كنت تدافع عليه برا، انت تدافع عن الفلوس اللي خذتها عند وديع الجريء، تدافع عن الفلوس اللي خذتها. كان يخلص فيك وديع الجريء، كان يخلص فيك وديع الجريء. استنى في الدربي نتاع ال football، اذا كان وقتها ما دخلش الكمية نتاع الفرام بنفس كمية الدربي اللي تعدى وقتها للحديث، معناها ربما. انت قلت لازم اطنان من الافلام. اطنان مطنطنه قلت. مطنطنه. اطنان مطنطنه من الافلام. كان على ال gazon قرينا له حساب، وكان على الكور مشيناهم لهم. والله شوف، ما كل واحد عنده حساب. احنا كي نمشوا لاي جمعية الكلها عندها ادواتها، فهمت؟ يعني باش نخلوهم الكور معناها منفوخين ونعرفوهم ضرابه يعرفوا يضربوا، على الاقل نعملوا ال gazon هكا بطبيعته. ادخل في التفاصيل، ندخل على كيفك. ما تخلينيش نعيط، انا نعيط اكثر منك. شو بك توترت انت ساعة؟ انا نحكي مع عربي بك شحال انت؟ كيما ماني كان جاوبتك عاد، انا قلت لك كلمة كهو. شنو معناها؟ اعطيني شنو تحب انت؟ انت شنو تحب انت؟ شو تزيد كلمة اخرى نخرج. شنو تحب تهد فيا؟ زيد كلمة نخرج. شنو معناها تهد فيا؟ زيد كلمة نخرج. شنو معناها نخرج؟ شنو معناها نخرج؟ سيد يعني شنو معناها نخرج؟ معناها نيمار في كاس العالم وزعلوني لا. تو هكا. 22 سنة انت ماكش موجود وقت انا موجود، انا وقت انا موجود ماكش موجود انت. هاي سكر فمك، اسكت. بخ بخ بخ.